السلام عليكم les youtubeurs algériens، معكم دائما الحاج التركي كيما عودناكم كل اسبوع جديد. جيناكم ب survêt هذا الاسبوع هذا grande taille، فيها من 2 XL ل 6 XL، 350 الف. هاد السروال تاعها يا خويا، هادي taille 3 XL، ها كيما راكم تشوفوا grande taille كبيرة تلبس. ولا les baskets من هنايا، هادي VaporMax، matériel الخشين اللي دخلنا هاد السيمانه، هذيك الجديد. شو ال matériel الجديد اللي دخلنا هاد السيمانه؟ VaporMax عاود. هادو فيهم من 40 ل 45، ياك 45 كاين؟ هذه 39. هذه 39، 45. 43. هذه والاخرى فيها 43، هذه 45. 41. فيها déjà هذه 45. واه اللي كان عليه كبار يلبس خوتي. هادو 350 الف، وكاين تاع 300. اي روح منا، روح روح. تريكو خويا، tricot Eden Park كيما راكم تشوفوا. ها يا خويا 120 الف تريكو. كاين Eden Park عاود هكا في ال blanc، هادو 120. ارماني تاع ال col عاود 120، 120. بولو خليهم يقولوا 120، 120 الف. هالك هذا عاد كي داير 120 mille. Eden Park عاود في ال nouveau هذا 120 الف. ارماني 120 mille. polo 120. Eden Park عاود اللي فيه ال rose منه منها 120 الف خويا، 120. قلش المسكين اخويا، خلي الزوالي يلبسها. 120 الف البس يا مواطن. ايوا مرحبا بكم عندنا. ولا ال jean، jean سروال جين، ها هو خويا، نسيت نجيب لكم ال jean. jean في ال nouveau هذا سوبر بالجديد دخلنا هاد السيمانه 250. مرحبا بكم.